الله أكبر غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نبئ عبادي أني أنا الغفور الراحيم وأن عذابه هو العذاب الأليم ونبئوا مع ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم ولنون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فلم تبشرون قالوا باشتغناك بالحق فلا تكن من القاهطين قال ومن يبنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لغطي إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء لنوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا باجئناك بما كانوا فيه يمكرون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصدحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء طيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي زكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فأخذتهم الصيحة مشرقين فاجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجين إن في ذلك لآيات للمترسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة الغالبين فانتقونا منهم وإنهما لبيما من مبين ولقد كثب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عما معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ملكانوا يكسبون سمع الله لمن حميدا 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ودنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغطوب عليهم والضالين آمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفط جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم فوربك لنسألنهم مجمعين عما كانوا يعملون فاصطع بما تغمر وعارض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يبعلون مع الله إلها الآخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يكون فسبح بحمد ربك وكن من الساجلين وأعبد ربك حتى يأتيك اليقين اللهم سمع الله لمن حميدا أمام أكبر الله أكبر أمام أكبر أمام أكبر أمام أكبر